السلام عليكم، عواشر مباركة بالصحة والسلامه، الله يدخل عليكم. معكم وفيق عبد اللطيف le palmier blanc، تنتكلفوا بالهديه ديال العريس هي الطيافر، ونشرح لكم الطيافر مثلا كيفاش الطريقة ديالهم وكيفاش يكونوا الطيافر. تيكونوا عندنا ديما واحد 5 ديال الطيافر. تيكون عندنا واحد الطيفور فيه الحنة مع الورد، واحد الطيفور تيكون فيه الكريستال، قرعه الحليب، الزهر، المسكه، العود، سرغينه. وطيفور يقدر يكون عندنا فيه التمار، الشوكولا، ال nougat. وعندنا واحد pièce montée تتكون ديال les dragées، بطبيعة الحال تكون فيها السمية ديال العريس والعروسه. وتيكون عندنا واحد الطيافر تيكونوا عندهم les cadeaux العروسه. حنا تنتكلفوا بالهديه ديال العريس من الاول حتى الاخر. تيكون عندنا ال transport ديالنا، الوليدات ديالنا اللي تيهزوهم، تكون على البنيات اللي تيعشقوا. وبالنسبة للدخله ديال palmier blanc على حساب القاعه، كاين عندنا قاعة كبيرة صغيره، كل قاعة ودخله ديالها. تقدر تكون عندنا فاتحة صغيره، تقدر تكون كبيره. وقدروا تسولوني مثلا على الاثمنه ديال باش تنخدموا. حنا تنبداو تقريبا من واحد 3000 درهم، 4000 درهم، 5000 درهم. وهذه من طبيعة الحال تيكونوا فيها الطيافار، تكون فيها الدقة المراكشيه، تكون فيها بولا بولا، تكون فيها عيساوه في الدخلة ديال العريس. حنا تنتكلفوا بالدخله ديال العريس. بالنسبة للعروسه راه عندها النقافه ديالها، عندها عيساوه ديالها، داكشي اللي تتكلف به. و تنمشيو للقاعه، تنوقفوا على شغلنا بيدنا. انا تنوقف على شغلي بيدي، palmier blanc وفيق عبد اللطيف تيوقف على الشغل ديالو بيدو. client تنهضر معاه انا راسي، وفي القاعة تيلقاني واقف. واش غادي نقول لكم، عواشر مباركه، الله يدخل العيد عليكم بالصحة والسلامه. نخلي لكم الانستغرام ديالي le palmier blanc، numéro ديالي غتلقاوه 06 00 975 904. ومرحبا بكم عند palmier blanc. وكاين اللي تيبغي يتواصل مع le palmier blanc يقول لك راه تيتشوفونا في السوشيال ميديا تنجيو بانه وقال لك حنا غاليين، بالعكس جيو مرحبا بكم، ما قدرتكم العيد هنا نزكم فوق الراس، ما رد حتى شي واحد بالقليل ولا بالكثير. مرحبا والف مرحبا، عواشر مباركه، والله يدخلك عليكم العيد بالصحة والسلامه. واحد الشكر كبير للصحافة اللي ديما تتواكبنا، اللي خطاكم علينا، تبارك الله عليكم. السلام عليكم، في امان الله.